نقول لكم بس تعالوا وشوفوا الشيء اللي راح تنبهرون به، وهو كأس الخليج العربي في البصرة، والبصرة تحييكم وهلا بكم. بس تعالوا بعيوننا نخليكم ونقول لكم هاي البصرة العظيمة، ونغني لكم هلا بكم هلا وبجيتكم هلا، وانا العراقي اليوم اقول لك هلا، وكل العراق اليوم يقول لك هلا. حيي الكويت والسعودية والإمارات العربية، حيوا حيوا الكويت والسعودية والإمارات العربية، وهلا بكم هلا وبجيتكم هلا، وكل العراق اليوم يقلكم هلا. حيوا قطر والبحرانية والسلطنة العمانية، حيوا حيوا قطر والبحرانية والسلطنة العمانية، وهلا بكم هلا وبجيتكم هلا، وكل اليمن اليوم نقول لك هلا، وهاي اليمن نقول لكم 100 العراق مستعد لتنظيم، والبصرة تحييكم نقول لكم بس تعالوا بعيوننا نخليكم. رئيس مشجعي منتخب العراق مهدي الكرخي العالمي من قناة التغيير، هاي بوسه لكم. الاخ نور يقول لك تشاركت بكاس الخليج الاخيرة بقطر، ويقول لك هلا بيك، وشكرا للاخ نيجيفان.